كذبت ثمود ما شاء الله، حياك الله، حفظك الله صوتك جميل، أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، حياك الله، ما شاء الله، لست عليك. والشمس وضحاها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. ما شاء الله. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. الله ما شاء الله. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. नाराए तकबीर, महफल हुस्न किरात, कुर्राए पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. الله أكبر كبيرة، ما شاء الله. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء إذا
جميل أحسن. الله أكبر ما شاء الله. والأرض وما طحاها الله ما شاء الله. هي والسماء नाराए तकबीर कारी इब्राहिम गाजी साहब। قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ما شاء الله ما شاء الله. كذبت ثمود بطغواها ما شاء الله. حياك الله حفظك الله صوتك جميل أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. الله حياك الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.